غير المنصرف ما فيه علتان من 9 واحدة منها تقوم مقامهما وهي شعر عدل وصف وتانيث ومعرفة وجمة ثم جمع ثم التركيب والنون زائدة من قبلها ألف وصل فعل وهذا القول تقريب مثل عمر وأحمر وطلحة وزينب وإبراهيم ومساجد ومعليك وإمران وأحمد وحكمه ولا كسرة ولا تنوين ويجوز صرفه للضرورة أو للتناسب مثل سلاسلا وأغلالا وما يقوم مقامهما الجمع والتانيث فالعدل خروجه عن صيغة الأسئلة تحقيقا كثلاث ومثلاث وأخرى وجمع تقديرا كعمر وباب قدام في تميم الوصف شرطه أن يكون في الأصل فلا تضره الغالبة ولذلك صرف 4 في مرة بنسبة 4 وامتنع أسود وأرقام للحية وأدهم للقيد وضعف منع وأفعال الحية وأيضا للسفر وخير للطائر التانيث بالتاء شرطه العلمية والمعنوي كذلك شرط تحتم تأثيره زيادة الثلاثة أو تحرك اللوثة أبي العجمة فإن يجوز صرفه وزينب وسقر وما هو جور ممتنع فإن سمي به مسكر فشرطه الزيادة والثلاثة فقدم منصرف وعقرب ممتنع المعرفة شرطها أن تكون عالمية العجمة شرطها أن تكون عالمية في العجمة وتحرك اللوثة بالزيادة والثلاثة فنوح منصرف وشطر إبراهيم ممتنع الجمع شرطه صيغة منتهى الجموع بغيرها إن كمساجد وصابيح وأما فراسنة فمنصرف وحاضر علما للطبيعي غير منصرف لأنه منقول عن الجمع وصرابي إذا لم يصرفه فالأكثر فقد قيل أعجمي حمل على مواسمه وقيل عربي جمسير والد تقديرا وإذا صرف ولا إشكال نحو جبال رفعا وجرا بخفاض التركيب شرط لم يدول لا يكون بإضافة ولا إسناد مثل بعد فكال الألف والنون إن كانتا في اسم فشرطه العلمية كعمران أو صفة فاندفاع فعلانة وقيل ويضف على ومن ثم اكتب في رحمن دون سكران وندمان ووزن الفعل شرطه أن يختص به كشمر وضرب ويكون فيه ولي زيادة كسيادته غير قابل للتأيين ثم امتنع وأحمر وانصرف عمل وفيه عالمية مسرة إذا ذكر صرف لما تبين من أنها لا تجامع مسرة إلا ما هي شرط فيه إلا العدل وزن الفعل وهما متساعدان فلا يكون معها إلا أحدهما فإذا نكر بقي بلا سبب وعلى سبب واحد وقال فسبه إلا خفش بمثل أحمر علما إذا نكر اعتبار نسبة الأسئلة بعد التنكير ولا يلزمه باب حاتم لما يلزم من اعتبار المتساعدين في حكم واحد وجميع الباب باللام يوم للإثابة ينجره بالكسر المرفوعات ما اشتمل على علم الفاعلية فمنه الفاعل وهو ما أسند إليه الفعل شبهه وقدم عليه على جهة قيامه به مثل قام زيد وزيد قائم نبوه والأصل أن يلي الفعل فلذلك جاز ضرب غلامه زيد وامتنع ضرب غلامه زيدا وإذا انتفى الإعراب فيما لوز والقرينة كان مسملا متصلا ووقع مفعوله بعد إلا ومعناها وجب تقديمه وإذا اتصل به ضمير مفعول ووقع بعد إلا ومعناها باتصل به مفعوله وهو غير متصل وجب تأخيره وقد يحسب الفعل لقيام قرينة جوازا في مثل زيد لمن قال من قام والشعر ليبقى يزيد ظالم لخصومة ومختبط مما تطيع الطبائع ووجوبا في مثل وإن أحد من المشركين استجارك وقد يحذفان معا في مثل نعم لمن قال قام زيد وإذا تنازل الفعلان ظاهرا بعدهما فقد يكون في الفاعلية مثل ضربني وأكرمني زيد وفي المفعولية مثل ضربت وأكرمت زيد وفي الفاعلية والمفعولية مختلفين فيختار البصريون مع اللسان والكوفيون الأول فإنما التصنان أزمرتان إلا في الفعل أزمرت الفاعل في الأول على وفق الظاهر دون الحسب خلافا للكساء وجاد خلافا للفراء وحسبت المفعولين استغني عنه وإلا أظهرت وإن عملت الأول أزمرت الفاعل في الثاني والمفعول المختار إلا أن يمنع مال فطير وقول امرئ الكيس كفاني ولم أطلب قليل من المال ليس منه للفساد المعنى مفعول ما لم يسمى فاعله كل مفعول هو اسم فاعل وقيمه مقامه وشرطه أن تغير صيغة الفعل إلى فعل أو يفعل ولا يقع المفعول الثاني من باب علمت والثالث من باب علمت والمفعول له والمفعول معه كذلك وإذا وجد المفعول به تعين له تقول ضرب زيد يوم الجمعة أمام الأمير ضربا شديدا في ذلك فتعين زيد فإن لم يكن فالجميع سواء والأول من باب أعطيته لا من الثاني ومنها المبتدأ والخبر فالمبتدا هو الاسم المجرد عن العوامل اللفظية مسندا إليه بالصفة الواقعة بعد حرف النفي وفي الاستفهام رافعة لظاهر مثل زيد قائم وقائم زيدان وقائم زيدان فإن طابقت مفردا جاز الأمران والخبر هو المجرد المسند في المقائم بالصفة المذكورة رسول المبتدأ التقديم ومن ثم جاء في دار زيد وامتنع الصواحب وفي الدار فقد يكون المبتدا نكرة إذا تخصصت بوجههما مثل والعبد مؤمن خير من مشرك وأراد في الدار أمن مراد وما أحد خير منك وشر أهرذانا بما في الدار رجل سلام عليك
والخبر قد يكون جملة مثل زيد أبوه قائم وزيد قام أبوه فلا بد من عائد، وقد يحسب ما وقع زخما فالأكثر على أنه مقدر بجملة. وإذا كان المبتدأ مشتملا على ما له صدر الكلام مثل أنه أو كان معرفتين متساويين نحو أفضل منك أفضل مني، أو كان الخبر فعلا له مثل زيد قام وجب تقديمه. وإذا تضمن الخبر المفرد ما له صدر الكلام مثل أين زيد، أو كان مصححا له مثل في الدار رجل نور متعلقه سمير في المبتدأ مثل ولا تمرة مثلها زبدا، أو كان خبرا أن مثل عندي أنك قائم وجب تقديمه. وقد يتعدد الخبر مثل زيد عالم عاقل، وقد يتضمن المبتدأ معنى الشرط فيصح دخول الفاعل في الخبر ذلك الاسم الموصول بفعل أو ظرف من نكرة موصوفة بهما، مثل الذي يأتيني في الدار فله درهم، وكل رجل يأتيني في الدار فله درهم، وليت ولعل مانعا بالاتفاق وألحق بعضهم من بهما. وقد يحسب المبتدأ لقيام قرينة جوازا كقول المستهل الهلال والله، والخبر مثل خريط فإذا السماء ووجوبا فيما تزن في موضعه، مثل غير لولا زيد كان كذا، ومثل ضربه زيدا قائما، وكل رجل وضيعته ولا أمرك لأفعلن كذا. خبر من وخواتها والمستنفات دخول هذه الحروف مثل إن زيدا قائم مأمور كمر الخبر المبتدأ إلا في تقديمه إلا إذا كان ظرفا. خبر الذي نفس الجنس والمسند بعد دخول مثل لا غلام رجل زيف فيها، ويحذف كثيرا وبنو تميم لا يثبتونه. اسم ما بالمشبهتين بليس والمسند إليه بعد دخولهما مثل ما زيد قائما ولا رجل أفضل منك وهو في لا شاذ. المنصوبات ما اشتمل على علم المفعولية، فمنه المفعول المطلق وهو اسم ما فعله فاعل فيه المذكور بمعناه، وقد يكون للتغيير والنوع والذي نحو جلس جلوسا مجلسا، فالأول لا يسنى ولا يجمع بخلاف أخويه، وقد يكون بغير نفسه نحو قعدت جلوسا. وقد يحذف الفعل لقيام قرينة جوازا كقولك لمن خادم خير ما قدم، ووجوبا سماعا مثل سقيا ورأيا وخيبة وجدعا وحمدا وشكرا وعجبا. وقياسا في مواضع منها ما وقع مثبتا بعد نفي ومعنى نفي داخل على اسم لا يكون خبرا عنه وقع مكررا نحو ما انت الا سيرا وما انت الا سير البريد وانما انت سيرا وسيد سيرا. ومنها ما وقع تفصيلا يسكي مضمون جمله متقدمه مثل فشد الوثاق فاما من بعد واما فداء. ومنها ما وقع لتشبيه لا بعد جملة مشتملة على اسم بمعنى هو صاحبه نحو مررت به فإذا له صوت حمار مسراخ صراخ الثكلى. ومنها ما وقع مسمى جملة لا محتمل لها غيره نحو له علي ألف درهم اعتراض ويسمى تأكيدا لنفسه. ومنها ما وقع مثنى ومنها ما وقع مسمى جملة لها محتمل غيره نحو زيد قائم حقا ويسمى تأكيدا لغيره. ومنها ما وقع مثنى مثل لبيك وسعديك المفعول به وما وقع عليه فعل الفاعل نحو ضربت زيدا، وقد يتقدم على الفعل نحو زيدا ضربت، وقد يحذف الفعل لقيام قرينة جوازا كقولك زيدا لمن قال من ضرب. ووجوبا في 4 مواضع الأول سباعي نحو مرن نفسه وأنته خيرا لكم أهلا وسهلا. الثاني المنادى وهو المطلوب إقباله بحرف نائب منافع لفظا وتقديرا، ويبنى على ما يلقوا به إن كان مفردا معرفة يا زيد يا رجل يا زيدان يا زيدون، ويخفض بلا من الاستغاثة نحو يا لزيدا، ويفتح للحاك ألفيا ولا لام في نحو يا زيدا وينصر ما سباهما نحو يا عبد الله يا طالعا جبلا يا رجلا لغير معين. وتوابع المنادى المبني المفردة من التأكيد والصفة وفي البيان والمعطوف بحرف الممتنع دخول عليه ترفع على نفسه وتنصب على محله مثل يا زيد العاقل والعاقل. والخليل في المعطوف يختار رفع بأمر والنصب كل باس إن كان كالحسن فكالخليل وإلا فكأب وأمر. والمضافة تنصب والبدل والمعطوف غير ما ذكر حكمه حكم المستقل مطلقا وعلم الموصوف. والعالم الموصوف بابن أو ابنة مضافا إلى عالم آخر يختار فتحه وإذا نودي مرة بالله قيل يا أيها الرجل ويا هذا الرجل ويا أيها هذا الرجل. والتزموا رفع الرجل لأنه المقصود في النداء وتوابعه لأنها توابع رب. وقالوا يا الله فاستمر في مثل يديهم عدي الضم والنصب. والمضاف إلى ياء متكلم يجوز في يا غلام يا غلام يا غلام يا غلام وبالهاء وخر. وقالوا يا بي يا أمي يا بدي يا أمتي فتحا وكسر بلا في دون الياء. ويا ابن أمي ويا ابن أمي خاصة مثل بابي يا غلام. وقالوا يا ابن أم ويا ابن أم.
وترخيم المنادى جائز في غيره ضرورة وهو حسب في آخره تخفيفا وشرطه لا يكون مضافا ولا مستغاثا ولا جملة ما يكون إما علما زائدا على 3 أحرف وإما بتاء التانيث فإن كان في آخره زيادة في حكم الواحدة كاسماء مروان وحرف صحيح قبله مدة وهو أكثر من 4 أحرف هزبتا وإن كان مركبا هزب الاسم الأخير وإن كان غير ذلك فحرف واحد وهو في حكم ثابت للأكثر فيقال يا حي يا سمو يا كرب وقد يجعل اسما برأسه فيقال يا حار يا سمي يا كرب وقد استعملوا صيغة النداء في المندوب وهو المتفجع عليه بياء واختص بواو وحكمه في الإعراب والبناء حكم المنادى ولك زيادة الألف في آخره فإن خفت اللبس قلت وغلامك وغلامكم ولك الهاء في الوقف ولا عنده إلا المعروف ولا يقال ورجله امتنع زي الطويل خلافا ليونس ويجوز حسب في النداء إلا مع اسم الجنس والإشارة والمستغاث والمندوب نحو يوسف أعرضا هذا وأيها الرجل شذ سبيل الوفد مخلوق والتركرا وقد يوسف المنادى مثل وقد يوسف المنادى لقيام قرينة جوازا مثل ولا يسكتون أو الثالث ما ضمن عامل ولا شريطة التفسير وهو كل اسم بعده فعل وشبهه مشتغل عنه بزميله ومتعلقه لو سلط عليه ومناسب ناسبه مثل زيدا ضربته وزيدا مررت به وزيدا ضربت غلامه وزيدا حبست عليه ينصب بفعل مضمر يفسر ما بعده وإذا ضربت وجاوزت وآهنت ولا بست ويختار الرفع بالابتداء من قرينة خلافه أو عند وجود أقوى منها كأما مع غير الطلب وإذا المفاجآت ويختار النصب باللف على جملة فعلية للتناسب بعض حرف النفي والاستفهام وإلى الشرط بحيث بالأمر والنهي وإسيان واقع الفعل وعند خوف لبس المفسر بصفة نسب إنا كل شيء خلقناه بقدر ويستوي الأمران في مثل زيد قام وأمرا أكرمته ويجب النصب بعد حرف شرط وحرف التحديد مثل زيدا ضربته ضربك ولا زيدا ضربته وليس زيد ضرب به منه فالرفع وكذلك كل شيء فعلوه في الزبر نحو الثانية والثاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة الفاء بمعنى الشرط عند المبرد بجملة عند سبيه وإلا فالمختار النصب الرابع التحسير وهو معمول بتقدير اتق تحسيرا مما بعده وهو سكيرا محسر منه مكررا نصف إياك والأسد وإياك أن تحسب بتقدير من ولا تقول إياك الأسد لامتناع تقدير من المفعول فيه هو ما فعل فيه فعل مذكور من زمان أو مكان وشرط نصبه تقدير فيه وظروف الزمان كلها تقبل ذلك وظروف المكان إن كان مبهما قبل ذلك وإلا فلا وفسر المبهم بالجهات الست وحمل عليه عند ولد وشبهما لإبهامهما ولفظ مكان لكثرته وما بعد دخلت على الأصح وينصب بعامل مضمر على شريط التفسير المفعول له وما فعل لأجله فعل مذكور مثل ضربت تأديبا وقع دون الحرب ركنا خلافا للزجاج فإنه عنده مصدر وشرط نصبه تقدير اللام وإنما يجوز حذفها إذا كان فعلا لفاعل الفعل المعلل به ومقارنا له في الوجود المفعول معه هو مذكور بعد الواو لمصاحبة معمول فعل لفظا أو معنى فإن كان الفعل لفظا وجاز اللطف فالوجهان مثل جئت وزيدا وإلا تعين النصب مثل جئت وزيدا وإن كان معنى وجاز العطف تعين اللطف نحو ما لزيد وأمر وإلا تعين النصب مثل ما لك وزيدا وما شأنك وأمرا لأن المعنى ما تصنع وما توفيقي إلا بالله.